بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انظر في أموري وبحاجتي وتول كفايتي وبفضلك فأغنني وبعطيتك فانعشني وبسعتك فبسط يدي. اللهم ما أغب شهر الصيام إلى جانب الفناء وأنت الباقي وآذن بالانقضاء وأنت الدائم وهو الذي عظمت حقه فعظم وكرمته فكرم وإن لي فيه الزلات كثيرة والهفوات عظيمة وإن سمحت لي بها كان شهر سعادتي. اللهم وكما أسعدتني بالإقرار بربوبيتك مبدئا فأسعدني برحمتك ورأفتك وتمحيصك وسماحتك معيدا ولا تحزر على رزقي في هذا الشهر المبارك ولا تلجئني إلى خلقك وأستغفر الله من مفضعات الذنوب وأستغفر الله مما فرض علي فتوانيت وأستغفره من الظلات والظلالة ومما كسبت يداي وأؤمن به وأتوكل عليه كثيرا كثيرا. وأن تعفو عني وتغفر لي ما سلف من ذنوبي.